بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم البنات، نرحب بكل المشتركين. القدم نقول لكم اهلا وسهلا، وجدد نقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم. ما تنساوش تفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد وتعليق شباب كيما نتوما. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم وجبة سهلة سريعة عائلية، الخاطر كنت خارجه وما تستاهلش، زعما ما تسحقش لا خبز لا كسره. كما قلت لكم هذه الوصفة ما نحتاجوش فيها الخبز والكسرة، اللي هي مقارون اكسبريس سهل وسريع. كما راكم تشوفوا فيه غير شوية دجاج، شوية فلفله وشوية زروديه ولا جزر. هنايا الدجاج مقطع مرصوات صغار، نقلهم في شوية زيت، ومن بعد نديرو الجزر والفلفله مقطعين ثاني، الجزر مبشور والفلفله مقطعه صغيرة. ندير التوابل، فلفل الكحل وراس الحانوت، مكعب جامبو. ومن بعد ندير المقارون تاعي، وندير ما تنساوش الطماطم مصبره. هنايا نقلي كلش كما قلت لكم، هذا المقارون اكسبريس ويجي بنين بزاف، صدقوني جربوه ويجي بنين. بعد ما نقلو كلش مع بعض، لازم هذاك المقارون يتغلف بالزيت باش كي نمرقو ما يتعجناش. نديرو الفلفل الاحمر باش يجي احمر، الله الله، اللي ياكلوا الحار يديروا الحار. نديرو الماء كما راكم تشوفوا، هنا راني مرقت بالماء سخون، ونبلعوا الكوكوط. هذا هو، تحسبيه 5 دقائق maximum 7 دقائق تصيبيه كما راه. اذا صبتي شوية ما طبش تقدري تزيدي غير شوية تاع ماء وتبلعي ثان. كما راكم تشوفوا انا صبتو شوية خاصو طياب، زدت غير شوية تاع ماء وبلعت عليه، والوجبه راهي واجدة. كما راكم تشوفوا درتو هذا سريع لخاطر كنت خارجه وقلت ندير حاجة اللي ما تشدش اليد، وصدقوني جا بنين بنين ما شاء الله. هنا على بالكم عليها راني درت هذه parce que راني مخرجتكم. خرجنا رحنا لسمايل شوب كما راكم تشوفوا، درت لكم جولة فيه كما راكم تشوفوا. جبب شابين، دوكا ما على بالناش لا يكون هادو جبب زعما اللي باغي يشري للعيد ولا كما تعرفوا رانا ولينا كاع نديرو هذا العفسة تاع نشرو قبل ما يجي رمضان. الانسان ما يتلاه شغل ما عندوش الوقت كيما هكا وانتي فاطره، كيما قال لك تضربيها دوره، تكسي ولادك تكسي روحك وتتهناي. هنايا راني ديتكم هذه جولة نشوفوا الاسعار كيما راكم تشوفوا، جبب شابين. دوكا ما على بالناش الحال يكون سخون ولا بارد. المهم الاسعار راهم في الصور، انا نخليكم مع هذه الصور. راهم كاينين الاخر القش تاع النساء، وثاني في الاخر القش تاع الولاد اللي باغي تدي فكرة. فرجه ممتعة، ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس كما دايما نقول لكم، وتعليق الشباب كيما نتوما، فضلا وليس امر. تهلاو في رواحكم، فرجه ممتعة.